الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. سبحان الله سبحان الله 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 الله. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. الله الله. ومن كفر فإن الله غني حميد. الله سبحان الله. ما شاء الله يا مولاي، افتح عليك. الله الله. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني. ما شاء الله جميل. يا بني لا تشرك بالله. وفقنا يا رب. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ما شاء الله يا مولانا، اللهم زيدك. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. ما شاء الله. اشكر الله، اشكروا لله. الله الله. ما شاء الله مولانا، سبحانك يا رب. الله الله. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. تكبير. الله أكبر. تكبير. ما شاء الله مولاي، ما شاء الله. نعم نعم. الله الله. بسم الله الرحمن
شاء الله مولانا. اهتزت يا مولانا هذه القاعة، ما شاء الله، اهتزت مشاعر المستمعين، اهتزت ديار الهند بقراءة شيخ حرك ما شاء الله، ونغماتك المتحركة الشجاعة الرائعة ما شاء الله. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. ما شاء الله. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. لله. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني. صلى ما شاء عليه. الله. ما شاء الله. صلى وسلم. يا بني لا تشرك بالله وفقنا يا رب. الله وحدوك. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. سبحانك يا رب ما شاء الله. أثلجت قلوب المستمعين وتحركت مشاعر المستمعين وتحركت قلوب المستمعين ما شاء الله يا مولانا. اللهم زيدك. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.